بون. شفنا في الفيديو اللي فات كيفاش ناجوتيو دي لين لا طابل ديالنا. دابا بغينا نشوفو كيفاش نافيشيو هاد لي لين. باش نافيشيو لي لين سامبلومون كنديرو اون روكيت اللي هي سيليكت، بحال هكا سيليكت ايطوال فروم لا نو دو لا طابل هي étudiant. بون، غنسيليكسيونيو هاد الروكيت ونكزيكوتيوها. كيبان لينا عندنا 4 étudiants. هاد ليتيديون اللي كنا درنا في الفيديو اللي فات و 3 étudiants gestion de paie. دابا عندنا لي دي لو نون لو برينون لو دات نيس اي لي دي ديال الفيليير. بغينا نافيشيو هاد لي 3 شون وهاد لي دي والاي دي فيليير مبغيناش نافيشيوهم. باش كنديرها بحال هكا كنحيد هاد ليطوال. هاد ليطوال كتقول لي افيشي ليا كلشي، جيب ليا كلشي كاع لي شون اللي كاينين في étudiant. كنعطيوه لي شون سبيسيفيك، كنقول ليه لو نون le prénom et la date naissance. Bon, نديرو ان اكزيكوتي كيبان لك دابا 3 شون هما اللي كيافيشيو. لو نون لو برينوم مقادين، ولكن بغينا لو دات نيس تافيشي لنا دات نيسونس. باش كنديرو بحال هكا كنديرو لي زاليا. لي زاليا هو الناس كتعطيه سميه. اس كتقول ليه از دات نيسونس، يعني يعطيني دات ناس رجعوا ليا في الهيدر دات نيسونس. هنا عندنا ان بروبليم حيت دات نيسونس هو فيه دو مو كيعتبروا اس كيو ال، هذا هو لاليا، و دات و نيسونس ماشي كيقول لك هذا ما خصوش يكون هنايا. باش نقول ليه هاد دات نيسونس راه كلها هي لاليا كندير ليه ان كروشي. دابا يمشي ليغور كيبان لك دات نيس از دات نيسونس. ان اكزيكوتيو دات نيسونس. هذا ملي كيكون دو مو هو كا سبيسيال. ملي كيكون ان سول مو باغ اكزومبل از بي ار واخا ما نديروش لي الكروشي كيخدموا شي بي ار ودرنا لي كروشي غيخدم، درنا محيدنا لي كروشي غيخدم. هادي حيت قلتي ماشي اوبليغاتوار، كتكون اوبليغاتوار الا كان اكثر من ان سول مو. نحيدو هاد لاز. ملي كنديرو سيليكت كل شون نديرو لي از ديالو الا كان عندنا بغينا نعطيو واحد نو ديفيرون. دابا افيشي لنا لا ليست ديالنا. بغينا ان فلتر باغ اكزومبل بغينا افيشي لينا غير لي étudiants اللي الفيليير ديالهم هي تي دي اللي دي ديالها هو 1. باش نقولوا ان فلتر كنعطيوه ان وير. من ورا لو وير كنعطيوه لا كونديسيون ديالنا هي لي دي اف ايكالا لو 1. اي دي اف واخا ما كايناش في لو سيليكت كاين نخدموا بها. ودابا ملي غنشوفوا دابا ليكزيكسيون كيبان لنا هاد لي 3 étudiants اللي هما من étudiant لو 2 عندهم كلهم لو 1 في لي دي اف. بون، بغينا دابا لي كونديسيون بغيناش غير اون سول كونديسيون، بغينا مولتيبل كونديسيون. باش كنجمعوهم هما دي زاند اي دي زور. اند كتقول ليه هاد الكونديسيون ولا دوزيام كونديسيون كلهم بجوجهم فري. اللي كنديرو اور كنقولوا اون سول وحده فيهم تكون فري ولا بجوجهم. نقول لي اند دات نيس ايكالا 21 يعني دات في لو 21 1999. ندير ليه اكزيكوتي عيد عطينا غير 2. الا درنا هنا اور يعني وحده فيهم اللي صحيحه عطينا كلشي حيت كلهم عندهم اما زايدين في لو 21
1999 ولا عندهم لي دي اف في واحد اكزيكوتي اما بربعة. بون في دابا في لو نو يساوي تيست، لا تيست. الى اكزيكوتينا هادي يعطينا والو، ولكن حنا بغينا شكونو يمكن لينا نقدروا نديرو نعطيو غير بارتي باغ اكزومبل تقولي فيهم في البدايه فيه في البدايه تقول لي عطيني كاع لي ايتيديون اللي كيبداو بالتيست ويعطيهم لك. ما كنديروش ان ايغال، كنديرو ان اوبيراتور اللي سميتو لايك كتعطيه اون باترن اللي هي على هاد الشكل، كتعطيه باغ اكزومبل باش كيبدا و ان بورسونتاج، يعني هاد عطيني كاع لي ايتيديون اللي كيبداو بالتي او اس، و البورسونتاج هو ما تبقى ديال لي كاركتير. ندير لي اكزيكوتي كيعرفيش ليا كلهم اللي كيبداو بالتي او اس. بغيتي باش كيساليو عاود كدير بورسونتاج، كدير الباترن باش بورسونتاج، كدير بورسونتاج يعني بورسونتاج هو باغ اكزومبل اس تي نو تي تي 1 عطاني كاع اللي كيساليو بالتي 1 اكزيكوتيو كيعطيني غير الاول. هاد الثاني ثاني ايتيديون الثاني اللي فيه تي 1 في الاخر. بغيتي لا دوزيام لتر باغ اكزومبل كتقول لي سامبلومون ان تيغي، بغيت لي فيهم لا دوزيام لتر او اي بورسونتاج. هاد البورسونتاج كيقول لك لو ريست ديال الكلمه، وهاد تيغي كيقول بحال ان وايلد كارد. وايلد كارد هو الجوكر، جوكر كياخد كلشي كاع اي كاركتير كي اكسبتي. و بغيت الاول اي كاركتير، الثاني بغيت فيه او. هنا نديرو ان اكزيكوتي كيعطينا هاد اللي فيهم او في الدوزيام كاركتير. بون دابا شفنا لو سيليكت ايطوال يعني سيليكت كلشي، و سيليكت افيك دي شون سبيسيفيي. شفنا لاليا لو اس، شفنا لو وير كنعطيو اون كونديسيون. شفنا لي كونديسيون باغ اكزومبل ايغال، كاينه سوبيريور كاينه انفيريور. شفنا لو اند اي لو اور، شفنا لو لايك. الفيديو الجاي غنشوفو كيفاش نموديفيو اون طابل، ماشي لي في الطابل نموديفيو لي باغ اكزومبل لي شون. حيت قبيله باغ اكزومبل ملي عندنا اي دي اف بغينا نزيدوها سوبريمينا لا طابل عا باش زدناها مره اخرى. بغينا دابا سون سوبريمي لا طابل نزيدو ان شون في ليتيديون باغ اكزومبل.